عمل في الميدان من أجل محاربة كل محاولة الغش اللي تطعن في مصداقية الانتخاب. C'est pour la première fois و l'engagement تاع الأعضاء اللي راهم التحقوا باللجنة الولائية لتنظيم الانتخابات، اللجنة الولائية لتنظيم الانتخابات، ما جيناش واسمو pour على اساس طمعنا، ما جيناش على اساس طمعنا منصب ولا طمعنا كما يقول لك بايعين خدعنا الزملاء اللي راهم في الحراك ولا واسمو. جينا parce que هذا النداء تاع الوطن، الوطن تاعنا يحتاج لكل واحد منا كيفاش يقولوا يشاور نفسه، يشوف واش مد لهذا الوطن.